220 هذه 40. ثلاث حبات ب50,000، تدي زوج ب50 واحد gratuit. هو حبه 25,000، تدي زوج 50,000 نعطوك حبه gratuite تختارها انت شارك بها. لا هادو وحدهم فوتو وحدهم يديروا 15,000 la pièce. السلام عليكم، مرحبا بكم. ال supermarché Bleu Blanc النخيل يطلع غير شوية ال live ونبدو لكم في les affaires تاع اليوم. اكدوا لي طاقوا لي اللي شعرها يطيح، اللي شعرها ما ينوضش، اللي عندها problème تاع شعر، اللي شعرها في الوسط خاوي، طاقوهم لي كاع هنايا. غادي جبت لكم الحل، ما ينوضلكش الشعر ردي اللون فيا باذن الله. جبت لكم l'affaire في الكولغيت، اللي شعرها حرش طاقوها هنايا تاني. بارطاجوا لي ال live le maximum صحاباتكم خواتاتكم باش تشوفوا. اكدوا لي اليوم live تاع شعر، اليوم live تاع كاع نرد لكم شعركم شباب باذن الله. واللي ما عندهاش شعر ينوض لها، واللي شعرها ينوض ثقيل ولا ما ينوضش كاع وعندها ال chute ولا، راني هنا ندبر راسي انايا وانا نعطيك الحل، نعطيك الحل من التالي. 90% من سكان العالم ولا من بنات العالم 90% داروا هذا ال produit وخرج عليهم. تما انت impossible باذن الله تكوني من هذوك 10% اللي ما دار لهم والو، اللي هذا ال produit ما كانش efficace ليهم. جبتها لكم بسعر ما كانش كيفاه، غير عندي متوفر. اكدوا لي غير على السعر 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 السعر، ما نوري لكمش produit حتى طاقوا لي هنا كاع. جميع وحدين شعرهم حرش، شعرهم ماشي رطب، شعرهم ما ينوضش، عندها الخوا في شعرها، شعرها ثقيل باش ينوض، شعرها يطيح بالخف، ما عندهاش الشعر. طاقوهم لي كاع خوتي. باغي دير خير في هذه الدنيا لصاحبتها، لبنت خالتها، لوحده عروسه باغي تتزوج، لوحده تخدم، لوحده قاعدة في الدار، لوحده تزوجت وشعرها طاح لها، لوحده ما عندهاش الشعر، تبارطاجي هذا ال live parce que غادي نعطيكم الحل والسعر راه عندي فيه افضل سعر راني دايرة لكم خوتي. اليوم ما جبت لكم ni Venus ب 9000، ما جبت لكم Dermomed. اليوم غادي نجيب لكم غير صوالح تاع l'importation، سلعه ما شاء الله كاع راكم تحوسوا عليها. والحل باذن الله باذن الله باذن الله. قلت لكم وعاودت لكم باللي اليوم نهار واليوم live غير باش تسقدي شعرك. الحاجة الاولى باش شعرك ينوض ويتعمر كاع، الفروه تاعك تولي معمره شعر. وحاجه الزوجة باش شعرك تاني من المورا اللي تابليكي هذاك ال produit تنجمي تزيدي تاني. لا دواء الصدفيه ما عنديش اختي، انا اللي غادي نوري لك produit ينوض لك الشعر باذن الله تعالى. شعرك ما عندك شي قليل ينوضه لك. Bon la localisation تاعنا حنا رانا في autoroute quatrième périphérique. لا صدفيه لا خاطيني، حنا رانا في autoroute quatrième périphérique. ها راهي سيد البشير قدامنا l'autoroute quatrième périphérique، ما كاش اللي ما يعرفهاش. راه كاين centre commercial Bleu Blanc النخيل، Bleu Blanc النخيل، رانا في بير الجير في ال quatrième périphérique. اختي صدفيه لا، رانا في autoroute quatrième périphérique في ال premier étage تاع ال centre commercial. غادي une fois تطلعي والله لا signal راه متقبلنا نيشان. Déjà انا ما على باليش même pas شحال من واحد راه في عندي طالع لي، والله راني داير live وما على باليش شحال عندي من ال vues، وراه ينقطع وما تامنوش عقلكم. بارطاجو خوتي، les j'aime les j'adore، لايكي كومونتي. هشام صدفيه لا خويا. راهي جاية لا يقعد le prix normal، راهي جاية la fille غير دقيقة، ها راهي la fille جاية تفهمك غاية. جيهان، شوفي لي مع السيد هنا. خوتي، مانيش داير لكم live على هذا اليوم، وما رانيش داير لكم على هذا اليوم، وما رانيش داير لكم على هذا اليوم. جبت لكم affaire. حاجه الاولى، بسم الله، كما يقول، قبل ما نبدا بالشعر غادي نبدا بهذه. المحل المفضل والمحل الوحيد في وهران اللي راه يبيعها 20200 دينار. Colgate 20000 original، ال pack de trois يقام لك 60000. هذه عندي انا، عندي منها حبات مازلت نبيعهم 53، غير كيفها نبيعها 53000. شاولا هذه دخلتنا affaire promotion، درناها لكم الزبائن تاعنا، ما نبخلوش عليكم، درتها لكم 200 دينار. ماشي هادو ثلاثه. Éponge magique. هاي من البات ولا اختي ولا خويا، اسمعني غاية، ماشي تجي تقول لي هادي كاع 20000. هادي Colgate وحده، هادي 20000، 200 دينار. هادي 200000 استغفر الله يا رب، هادي 200 دينار، 20000 total. Colgate original certifié، ما تامنش عقلك. La date غير ما كان تجبدوا لي la date، parce que la date بعيدة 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 بعيده. قانون صاي، كمية كاينه فيها l'original وفيها Action visible. تما هكا تجيك 60000 حبه، تجيك 20000، 63000. ça y est، Colgate 20000. وال live هذا درته لكم على جال الشعر. ام لوجين، السلام ورحمة الله. خوتي، بارطاجونا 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 le maximum le maximum، باش نقول لكم ما نقدرش نعاود لكم، ونديروا live خفيف ظريف ونخلوا الزبائن تاعنا يستفادوا، اختك تستفاد، انت تستفادي. قيمة 30000، 35000. Bon، ثاني نسيت باش نوري لكم، اللي تحوس على eau de Cologne Fa original، راهي دخلت eau de Cologne Fa original، راهي دخلت منا eau de Cologne Fa original. صاي راهي متوفرة في ال supermarché Bleu Blanc نخيل تاع l'importation. سلعة ما شاء الله، عندنا كمية قليلة فيها، ما نكذبوش عليكم. ما شاء الله، خليني خوتي زيدوا بارطاجوا. رانا واصلين، تكونوا لكم شحال رانا واصلين، رانا واصلين 315 vues. زيدوا بارطاجونا ال live، غادي نوري لكم. والله يا خوتي لا عندكم اجر وعندكم ديروا خير كبير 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 كبير. خويا رانا في ال quatrième périphérique، اللي كل شحال راه واصل، راه واصل 326. زيدوا خوتي زيدوا، وصلوا لنا 500 vues، وصلوا لنا 600، وصلوا لنا ال 1K. كيما تدبروا ريسانكم، اكتيفو بارطاجوا لنا خوتي. والله لا غادي نعطوكم الحل باذن الله تاع شعوركم، اللي شعرها طايح، اللي شعرها ما ينوضش، اللي عندها الخوه في شعرها. شكرا. اللي بغى الحطه عند Bleu Blanc، لا محطة، ربي يحفظك. ام فردوس، ربي يبارك فيكم. الزبائن تاوعي خوتي، بارطاجو بارطاجو بارطاجو. Signal، اكدوا لي غير على ال signal، راهم كاتلينا بال signal. ديرونا commenter كيما قال لك، liker، adorer، commenter، دبر راسك وبارطاجونا ال live. جميع وحده تعرف باللي عندها صاحبتها، عندها فاميلتها، قلت لكم شعرها ما يطيح. ربي يحفظك ام لوجين. فراي شوية غالية اختي، parce que ما راهيش كاينه، ça dépend، بالك تلقيها غير عندنا. غادي نديروها لكم 145، ça y est، 145 الف. ال Fa، ال eau de Cologne Fa 145، parce que ما راهيش كاينه وما تلقوها، و même حنا رانا مخلصينها غالي. Ça veut dire pas انا كي نبيعها لكم 145 غادي تلقوها برا، ما لا لقيتوها déjà، لا لقيتوها. خوتي راه واصل 347. زيدوا بارطاجو زيدوا بارطاجو زيدوا بارطاجو. غادي نعطيكم الحل. انا اليوم قلت لكم تاع اللي شعرها طيح، راني جايب لكم ال problème، راني جايب لكم فيه هذا ال produit، هو produit américain، mais le problème راني جايب لكم فيه ال prix. ال prix ال prix ال prix، اكدوا لي على ال prix. امين اختي، امين يبا الرحمن، امين يفرحكم نتوما تاني معانا. خوتي اكدوا لي على ال prix تاع ال produit اللي راني جايبها لكم. هذا ال produit يسموه miel. miel كان جبت لكم نهار خميس منه، والله غالب جبت لكم كمية خوتي كملت، الناس كاع تحوس عليه، جاو عندنا ما لقاوش، الله غالب الكمية اللي كانت عندنا. كاين ام اسماعيل حشيه باذن الله على 7، 7:30 كاين live ماين، بارطاجوها وكونوا حاضرين بقوة. خوتي راكم 334 مشاهد، زيدوا خوتي بارطاجوا لنا، غادي نوري لكم. صاي ما غاديش نعاود نزيد نهضر لكم parce que هدرت لكم بزاف، غادي نبين لكم دروك شا كاين. قلت لكم اليوم غادي جبتكم على جال ربع صوالح، ربع صوالح جبت لكم من ال live على جالهم. الاولى كولغيت راني دايرها لكم حبه 20 mille، فيها visible action، action visible، وفيها l'original، فيها زوج visible action وفيها هايره l'original. كانت تدير 53000، 50000، 48000، جبتها لكم انايا ام اسماعيل من 7:30 يديروا live معايا. جبتها لكم انايا ب 20 mille 200 دينار، راهي disponible في الناخل quatrième périphérique. اللي ما تعرفش GPS supermarché Bleu Blanc ناخل ولا Bleu Blanc ناخل بير الجير خوتي، بير الجير تلقى centre commercial، راه عندنا parking و la télé grand écran تما باينة كاتبين فيها Bleu Blanc ناخل. طلعي لل premier étage غادي تلقى ال cosmétique، كي توصلي لل cosmétique غادي تلقينا حنايا خوتي. 383 مشاهد، زيدوا بارطاجوا لنا خوتي زيدوا. المهم اليوم جبتك على جال ربع صوالح، قلت لك على جال لاباس كي راكي. جبت لكم على جال هادي راني دايرها لكم 20 mille ça y est، وجبت لكم باللي راهي كاينه disponibilité تاع ال eau de Cologne Fa درتها لكم 145 mille، وجبت لكم هاد le produit ها عليه، وجبت لكم هذا ال miel sérum ديريه لشعرك باذن الله، شعرك تلفيه ما غاديش يكون كاين فارغ في شعرك. شوالا طريقه الاستعمال مهمة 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 اختي، كي تجينا نورو لك تابليكيه باذن الله وحرزوا من المقلد. هذا راني حاسبها لكم 350 الف، صحاب سيق، صحاب مصغالين، صحاب معسكر اللي راهم يبيعوهم لكم 400 الف. supermarché Bleu Blanc ناخل cosmétique premier étage راني دايرها لكم 350 الف، 350 mille. هذا منتج امريكي ضد تساقط الشعر، ينوض لك الشعر في الاماكن قليله الشعر، وينشط لك الدورة الدموية. اختي غادي نبين لك بالفرق بين l'original وال copie. 412 راه واصل خوتي ال live، غادي نبين لك، غادي انا دروك نبين لك الفرق بين ال copie وال original. ما تشريش هذا ب 400 الف ويكون copie، انا غادي نحلبك دروك. الحاجة الاولى la bouteille تاع ال copie، انا ما عنديش copie باش ندير لكم la comparaison، parce que انا هاد الصوالح ما نخدمهمش copie وما نزعقوش على ولاد الناس وبنات الناس نبيعوا لهم حاجة copie بسومه تاع original، هذه من المستحيل. supermarché Bleu Blanc ناخر عندنا اسم رانا نخدموا عليه ما شاء الله، اسم عنده تاريخ، ما غاديش انا نجي نخسره، impossible. دي هذا من عندي بالصدق والمصداقيه، تلقيه copie، تلقيه حاجة يجيبوا لك واحد من مالكه غادي تلقيه la bouteille même bouteille كيما تاعي، même référence كيما تاعي، تلقيه حاجة وقت اخرى جيبيه لي، وانا مسؤول على شراني نهضر لكم. خوتي ال live راه يطلع، زيدوا طلعوه غاية، طغوا عليه بال partage. سومه قلت لكم 350 ضد تساقط الشعر. مرا متزوجة صغيرة مسكينه شعرها طايح، طاقوها هنايا، بارطاجوها، ورولها، نصحوا، كونوا قلبكم ابيض، وروا للناس باش كاع الناس تستفاد. العلم تطور داروا خوتي، العلم تطور، ها راهم خرجوا لنا produit ينشط الدورة الدموية وينوض لك الشعر باذن الله تعالى. انا اللي من عندي اللي يستعمل للرجال، تنجمي الراجل يكون عنده اللحية خفيفة وراه باغي اللحية ينجم يديرها، يدير des gouttes، راكي فاهمه، في البلايص الخاويين يدير des gouttes، ومن بعد après 2 heures normalement ولا يغسلها، وماشي كل يوم تخدم به، parce que هذا produit fort efficace باذن الله. دروك غادي نقول لك نكومباري لك بين هذا وال copie. قلت لك ال copie انا ما عنديش، في l'original ال bouchon هذا اللي راكم تشوفوا فيه يجي كاع يجي كيما هكا، كاع يجي مدرج. في ال copie لا، غادي تلقوه مدرج شوية و plat شوية، مدرج شوية و plat شوية. هذه حاجة الاولى، repère الاول. كي تقدمي تشوفي ال bouchon ماشي كيما هذا، عاودي حطيه وخرجي من ذاك المحل. انا راني ننصح فيك، ماشي شرط تجي تشري عليا، راني ننصح فيك نقول لك باللي انا نبيعه بسعر شباب، بصح ماشي شرط تجي تشري عليا، ماشي شرط تجي تشري عليا باش تشري حاجة originale. انا ننصحك بالك تلقيه في محلات واحدة اخرى، عند زبائن، عند des supérettes واحد اخرين شاو. انا ننصحك غير بال original كيفاه يجي داير و ça y est. bouchon تاع ال miel ما تلقيش كيما هكا، ما تشريش، حطيه وخرجي اختي، ça y est. هذه الحاجة الاولى، ال bouchon اللي يجي كيما هاك مدرج كاع، داير كاع مدرج. حاجة الزوجه، الكتبة l'écriture المطبوعة في هذا تجي claire، تاع l'original تجي foncée، تاع l'original تجي claire كيما هاك، تاع ال copie الخط تاع الكتبة يجي foncé بزاف، هذا ال noir يجي foncé كيما هادي راكم تشوفوا فيها. les ingrédients، الكتبة هادي ولا la ligne d'écriture تاع ingrédients ما راهيش كيما هاد le fond تاع الكتبة. درت 350 انس، normalement راه عندنا بافضل سعر. اللي تديها من عندي وتسحقيها من عندي وتستاهليها من عندي، c'est que original، produit original made in USA وباذن الله efficace. ça y est، هذه هي اللي تستاهليها من عندي. وثاني راه عندنا normalement meilleur prix في ال marché، باذن الله غادي تلقي عندنا احسن سعر في السوق. قلت لكم حاجة الزوجه، l'écriture تاع.